اللي عليك وحزن العمر كله ما يكفيك. هتوحشنا ابتسامتك وحنيتك وطيبتك. الوداع يا معلم الأجيال، فراقك صعب وفوق الاحتمال. قلوبنا بتبكي قبل عيوننا، والأحزان من فراقنا سكنت بيوتنا. خلاص سبتنا وهتعيد في السما، طب ازاي هنعيد من غيرك هنا؟ الوداع يا أطيب قلب وأوفى وأحن أب، عزانا الوحيد إنك في السما شفيع لينا، لأنك أكيد شايفنا وحاسس بينا. لكن من كل قلوبنا إحنا حزانة على فراقك، ومفيش أي إنسان يقدر يعوضنا عن غيابك. هتوحشنا يا رعينا وأبونا وحبيبنا. احنا بنشكر شاعرة ناهد فاروق، كلام جميل وفعلا كل الكلام مش هيوفي أي حاجة. البابا ساب لنا ميراث حلو قوي، ساب لنا الكلمة